مشاهدينا الأفاضل، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وأقدم نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية استهلوها بالعناوين. مديرية الدخانة تنظم نفير جماعي لحصد مزارع أسر الشهداء. نجاح أنشطة حماية التربة والمياه في قلب. فروع الاتحادات الوطنية تؤهل 300 شاب وشابة في مختلف المجالات في كرن. أردوغان وبوتين يبحثان تعزيز التعاون التجاري والقضايا الدولية. قتيل ومصابان بعد سقوط طائرة شحن فوق منزل في ليتوانيا. حريق ضخم يلتهم مجمعا سكنيا في مانيلا ويشرد أكثر من 2000 عائلة. السلام عليكم ورحمة الله. نظمت إدارة مديرية الدخانة نفير جماعي بمشاركة حوالي 20,000 شخص من موظفي الحكومة والطلاب وأعضاء قوات الدفاع في 22 إدارة ضاحية تابعة للمديرية لحصد مزارع تابعة لأكثر من 1750 أسرة شهيد وأسر محتاجة، التي بلغت مساحتها 3242 هكتارا في الوقت الذي تناشد وزارة الزراعة لحصد المحاصيل تجنبا للأمطار غير الموسمية. وفي ذات الحين قام خبراء زراعيون قادمون من 5 أقاليم باللقاء مع المزارعين للتشاور وتبادل الخبرات والمهارات الزراعية الحديثة. ويعرف وجود حوالي 1400 خلية نحل حديثة و1200 خلية تقليدية و200 خلية أخرى تعمل على إنتاج النحل بانضمام 124 عضوا في جمعية إنتاج النحل في المديرية. دعت وزارة الزراعة المزارعين في مديرية قلب إلى العمل الجاد في الحفاظ على المياه والتربة في الأراضي الزراعية واستخدام البذور المختارة. وأوضح خبير تنمية النباتات السيد برخت مبرهتو لوكالة الأنباء الإريترية زراعة 3500 هكتار من الأراضي هذا العام بفضل الأمطار الغزيرة. وذكر توزيع بذور القمح والفول المصري على المزارعين النموذجيين هذا العام في إطار برنامج أطلق العام الماضي لزيادة استخدام المزارعين للبذور المختارة. ودعا المزارعين لعدم استخدام المبيدات غير الآمنة والتركيز على المبيدات الطبيعية، مضيفا أنه ينبغي تكثيف أنشطة الحفاظ على المياه والتربة في الأراضي الزراعية مع تغير أوضاع هطول الأمطار سنويا. وتمت زراعة مساحة تبلغ 3500 هكتار هذا العام في مديرية قلب بالذرة والقمح والشعير والدخن وغيره. تخرج في 23 من نوفمبر بمدينة كرن 334 شابا من بينهم 158 شابة بعد تلقي دورات مهنية مختلفة لمدة 3 أشهر. وأفادت مسؤولة اتحاد المرأة في المديرية السيدة ترحاس محاري أن الدورة التي قدمت للشباب شملت تدريب عملي ونظري في تقنية الحاسوب والمحاسبة والمونتاج ومد شبكة الكهرباء الداخلية وتركيب نظام الطاقة الشمسية المحلية والرسم والتجميل. وناشد مسؤول اتحاد الشباب والطلبة في الإقليم السيد الزازي برخة آب الخريجين للاستفادة إيجابيا من التدريب الذي تلقوه في حياتهم الخاصة ومن حولهم. وأوصى حاكم إقليم عنسبة السفير عبد الله موسى بدور الشباب لرفع قدراتهم المهنية بالجهد المتواصل واكتساب الخبرات، بذكر أن الدورات التدريبية المهنية تلعب دورا هاما في رفع الكفاءة والإنتاجية. خرجت جمعية الصم والبكم موظفي الحكومة والطلاب في 21 من نوفمبر في مدينة مندفرة والذين قامت بتعليمهم لغة الإشارة لمدة 6 أشهر. أوضحت مسؤولة الجمعية في الإقليم السيدة أسلي برهان في المناسبة أن الدورات التدريبية التي تقوم بها فروع الجمعية هدفت لتوسيع معرفة المجتمع حول لغة الإشارة والتعامل بها، بالإضافة إلى الاجتهاد لحل المشاكل التي تواجه الصم في التعاملات الإدارية والاحتياجات الخاصة بهم. وأضافت أن المشاركين في الدورة هم من موظفي مكاتب التعليم والصحة ومكتب العمل والرعاية الاجتماعية، بالإضافة إلى أعضاء اتحاد الشباب والطلبة والمهتمين في هذا الشأن.
وذكر منسق التعليم التعاوني في مكتب التعليم في الإقليم الجنوبي الأستاذ فانوس قدم إن الدورة تسهم في التمكن للتعامل مع الصم وفهمهم لتقديم الخدمات والرعاية لهم. كما يعرف أن فرع الجمعية في الإقليم الجنوبي علم لغة الإشارة ل 350 شخصا حتى الآن. نظم فرع كونفدرالية العمال في إقليم عنسبة دورة تدريبية منذ 19 وحتى 21 من نوفمبر الجاري لرفع الكفاءات الإدارية والقيادية ل30 عضوا من العاملين في إقليمي عنسبة والقاش بركة. وأوضح رئيس كونفدرالية عمال مقدمي الخدمات العامة السيد ميكائيل مبرهتو عن أهمية الدورة ولتعزيز قدراتهم وكفاءتهم العملية. وناشد مسؤول قسم العلاقات الخارجية في المكتب المركزي للكونفدرالية السيد إبراهام برخة آب إلى العمل بجد لتحسين أداء العاملين لضمان العلاقات العملية الفعالة والمنتجة، بذكر أنها لا تنجح إلا برفع المعرفة والقدرات الإدارية والقيادية للعمال. وأوصى مسؤول فرع الكونفدرالية في إقليم عنسبة المتدربين للاستفادة مما اكتسبوه من معرفة في الدورة، مناشدا العمال الذين لم ينضموا تحت ظل الكونفدرالية للانضمام إليها والاستفادة من الدورات التي تنظم للأعضاء. استشهد المناضل حامد إدريس أسناي يوم أمس 24 من نوفمبر الجاري جراء مرض ألم به عن عمر ناهز 79 عاما. التحق الشهيد المناضل حامد بصفوف جبهة التحرير الإريترية في عام 1967، ثم انتقل إلى صفوف الجبهة الشعبية في عام 1971، وناضل في مركز التدريب العسكري والقوات القتالية وصولا إلى قائد كتيبة قبل التحرير. ومن ثم عمل في مكتب الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة في قسم الشؤون الاجتماعية حتى تاريخ استشهاده. الشهيد حامد إدريس أسناي رب أسرة وأب ل3 أبناء، وقد أوري جثمانه الثرى اليوم 25 من نوفمبر في مقبرة الشهداء في كرن. وتعرب وزارة الدفاع وقيادة الجيش الشعبي عن بالغ حزنها لاستشهاد المناضل حامد إدريس أسناي، وتعزي زويه وزملائه المناضلين ومن عمل معه. بعد الفاصل سادتي يعود بالأخبار الخارجية. تركي رجب طيب أردوغان ونظيره الروسي فلاديمير بوتين تعزيز التعاون التجاري بين البلدين إلى جانب مناقشة ملفات دولية وإقليمية. وأفاد بيان صادر عن دائرة الاتصال في الرئاسة التركية بأن الرئيس التركي رجب طيب أردوغان أجرى اتصالا هاتفيا مع نظيره الروسي بوتين. وأوضح البيان أن أردوغان وبوتين تناولا العلاقات الثنائية بين البلدين وعددا من القضايا الإقليمية والدولية. وأشار أردوغان خلال الاتصال إلى أن تركيا تهدف إلى تعزيز التعاون مع روسيا في العديد من المجالات، خاصة زيادة حجم التجارة. وأفاد أن أنقرة تواصل جهودها لإنهاء التوترات في المنطقة والمساهمة في عمليات السلام. قال مسؤولون من المطار والشرطة والإطفاء إن طائرة شحن تحطمت قرب مطار فيلينيوس في ليتوانيا، مما أسفر عن سقوط قتيل وجريحين. وقال متحدث باسم المركز الوطني لإدارة الأزمات إن الطائرة التي تشغلها شركة سويفت للطيران نيابة عن DHL أقلعت من لايبزيغ في ألمانيا وسقطت على منزل، مشيرة إلى نجاة كل سكان المنزل. ورأى شهودا أفرادا من وحدات الإطفاء وهم يضخون الماء على بناية يتصاعد منها الدخان على بعد نحو 1.3 كيلومترا إلى الشمال من مدرج المطار في العاصمة الليتوانية. وشهدت المنطقة وجودا كبيرا للشرطة وسيارات الإسعاف، إضافة إلى تطويق وإغلاق عدد من الشوارع الرئيسية القريبة. اندلع حريق ضخم في منطقة سكنية في مانيلا عاصمة الفلبين، ما أسفر عن تدمير آلاف المنازل وتشريد أكثر من 2000 عائلة. ونتيجة لذلك اضطر السكان إلى الفرار إلى مركز إيلا في منطقة توندو المجاورة. وفقا لمكتب المعلومات العامة في مانيلا، فقد تضافرت جهود فرق الإطفاء لمكافحة الحريق الضخم، بينما تم نشر مروحيات من القوات الجوية الفلبينية مزودة بصناديق هليكوبتر للمساعدة في احتواء الحريق. يذكر أن الحريق وقع في جزيرة بوتينغ باتو الواقعة بالقرب من ميناء مانيلا الشمالي. وتعتبر المنازل في هذه المنطقة مبنية من مواد خفيفة وبنية متقاربة، ما ساهم في سرعة انتشار النيران.
أطلقت الصين صاروخا من طراز لونغ مارش 2 سي لوضع قمرين اصطناعيين في الفضاء. وذكرت وكالة أنباء الصين الجديدة شينخوا أن الصاروخ انطلق من مركز جيوكوان لإطلاق الأقمار الصناعية في شمال غربي الصين. وأرسل القمرين الاصطناعيين سيو جاوجينغ 2.4 إلى مدارهما المحدد. وتعتبر هذه المهمة هي رقم 547 لسلسلة صواريخ لونغ مارش. وكانت الصين قد أطلقت في سبتمبر الماضي أول قمر اصطناعي تجريبي قابل لإعادة الاستخدام والإرجاع باسم شيجيان 19 إلى الفضاء باستخدام الصاروخ لونغ مارش 2D. وفي أكتوبر الماضي أعلنت شركة ADS الصينية لتكنولوجيا الإنترنت عبر الأقمار الصناعية أن قمرها الذي أطلقته مؤخرا أكمل بنجاح التحقق التقني من التكنولوجيا الخاصة بنموذج الذكاء الاصطناعي الكبير خلال التشغيل في المدار. ختاما لنشرة الأخبار تذكير بالعناوين. مديرية الدخالة تنظم نفير جمعي لحصد مزارع أسر الشهداء. نجاح أنشطة حماية التربة والمياه في قلب. فروع الاتحادات الوطنية تؤهل 300 شاب وشابة في مختلف المجالات بمدينة كرن. أردوغان وبوتين يبحثان تعزيز التعاون التجاري والقضايا الدولية. قتيل ومصابان بعد سقوط طائرة شحن فوق منزل في ليتوانيا. وحريق ضخم يلتهم مجمعا سكنيا في مانيلا ويشرد أكثر من 2000 عائلة. انتهت نشرة أخبار المساء، قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإلكترونية. شكرا لكم.